السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد، والنهاردة هنتكلم عن إيه هي النرجسية بالتحديد، وإيه هي أسبابها، وإيه هي العلامات اللي بتدل على الشخص النرجسي. يعني علامات هنلاقيها في الشخص تعرفنا إذا كان نرجسي ولا لأ. النرجسية يا جماعة هي اضطراب في الشخصية بتاعة الإنسان، بتديله دايما إحساس بالشعور بالأهمية المبالغ فيها، وإن هو لازم يتم مدحه بشكل مبالغ فيه، وإنه يكون له أهمية مطلقة. يعني هو يكون أهم شخص في المحيط اللي هو عايش فيه. بيحتاج دايما للحصول على الإعجاب الدائم، يعني دايما يحب يحس إن اللي حواليه معجبين بيه، وإن هو محط أنظار الجميع. الحاجات دي يا جماعة بتبقى طبيعية في الطفل الصغير، لكن لما بتوصل لمرحلة البلوغ بتبقى حالة مرضية، ما بتبقاش طبيعية. الطفل معروف إن هو بيبقى عنده بعض صفات الأنانية، وبيحب دايما يبقى هو مدلل والكلام ده كله، لكن لما توصل لمرحلة البلوغ طبعا يبقى ده موضوع مش طبيعي أصلا. طب إيه هي أسباب ظهور النرجسية، أو إيه هي أسباب ظهور شخصية نرجسية؟ على وجه العموم الأسباب اللي هي الحقيقية، يعني محدش يقدر يثبت أو يجزم بأن السبب ده هو ده الأساسي بتاع ظهور النرجسية في الإنسان، ولكن خلاصة الأطباء النفسيين والأخصائيين أجمعوا عليه بأن في عوامل بتخضع أو بتأثر في نشأة الشخصية النرجسية أو ظهور الشخصية النرجسية. وأهم العوامل اللي هي الموجودة طبعا البيئة اللي بينشأ فيها الأطفال أو بيتربوا فيها. العوامل التانية، العامل التاني اللي هو العوامل الوراثية، يعني ممكن يكون بينتج عن وراثة، يعني أب نرجسي أو أم نرجسية بتورث الصفات النرجسية دي في الجينات بتاعة الطفل. بالنسبة للعلامات اللي بتدل على الشخصية النرجسية، هي طبعا علامات كلها بتحتوي على يعني شعور بأن الإنسان دوت مبالغ في الاهتمام بيه، وإنه بيحب نفسه بشكل خرافي جدا، بيفضل نفسه عن الجميع، وبيبقى عنده نوع من الشعور بالأهمية المطلقة، وإنه ما ينفعش حد يتقارن. عنده كمية غرور ملهاش حدود وملهاش وصف، وعنده غطرسة وتحكم في الآخرين، ورغبة في التحكم في الآخرين والسيطرة عليهم بطريقة مبالغ فيها جدا. طبعا الصفات دي بتسبب له مشاكل كبيرة في حياته، لأن هو بيتعامل بالطريقة ديت مع الناس كلها. يعني هو معظم كل الناس اللي قدامه بيعاملهم بنفس الطريقة ديت، فبيحصل له مشاكل من الناس اللي ما بتقبلش الوضع اللي هو بيفرضه ده. أهم علامة طبعا اللي هي المبالغة في التمييز الذات، يعني بيعظم نفسه بشكل مبالغ فيه، بيحس بأهمية غير منطقية وغير طبيعية. بيحس دايما ان هو انسان فريد من نوعه، مفيش حد زيه، وان الناس اللي حواليه دول بيحقدوا عليه، او ان هم ما بيفهموش زيه، وان الناس اللي حواليه دول مش فاهمينه. يعني هو عايش في مجتمع الناس مش فاهماه، ولا حد عارف يقدر مواهبه ولا امكانياته. الشخص النرجسي بيعتقد ان هو افضل من الكل، ولما بيفشل في اثبات ده بيبدأ يألف اكاذيب ويألف حوارات عشان يثبت بيها الكذب بتاعه، او يثبت بيها افضليته وانه استحقاقه عن الباقي. زي مثلا لما يكون بيشتغل في مكان معين وبيثبت نفسه ان هو بيقعد يحكي كتير على اللي عمله واللي تم واللي قام بيه وانجازاته، والحقيقه بتبقى غير كده خالص، بيبقى اصلا هو انسان عادي واقل من العادي. النرجسي دايما بيعمل لنفسه عالم خيالي بيعيش فيه، علشان العالم الحقيقي ما بيسمحلوش باللي هو بيطلبه. يعني الرغبة في تعظيم نفسه بشكل مبالغ فيه ما بيحصلش عليه بالكامل من كل الناس طبعا، فبيضطر يعمل لنفسه خيال كده، وبيعمل لنفسه فيلم كده بيعيش فيه، زي إنجازات وهمية، زي نجاحات وهمية، وكل ده غير صحيح أصلا. بيبدأ يرسم حوالين نفسه دايرة كده كبيرة من المميزات والكفاءة والمثالية بشكل غير طبيعي. هو لما بيعمل كده بيدي لنفسه إحساس بأن هو يصدق نفسه. يعني هو لما بيكذب بالكذبة وبيصدقها. اللي بيعمله دوت بيكون علشان هو أصلا من جواه ضعيف، ومن جواه لا بيعرف يعمل إنجازات ولا رأيه صائب ولا أي حاجة خالص. كل اللي بيعمله ده عشان يملى فراغ جواه، وإحساس وشعور جواه بالنقص من الحاجات اللي هو بيحاول يثبتها دي. علشان كده بتلاقيه بيهاجم اي حد بينتقده او بيخالف رايه. اي حد بيخالف رايه او بيشكك في الكلام اللي هو قاله بيهاجمه بعدوانيه وبيهاجمه بغضب شديد جدا. الانسان النرجسي او الشخصيه النرجسيه عندها هوس او جنون العظمه، او جنون الاحساس بانه مميز عن الاخرين. بيحب دايما يسمع الناس بتمجد فيه وتعظم فيه، والا يبقوا الناس دول وحشين ويتعامل معاهم بعدائيه. بيحب دايما ان هو يترسم له صوره مخالفه عن الواقع تماما. يعني هو اصلا جواه ما فيش اي حاجه من اللي هو بيعمله ده. يعني اللي هو بيحاول يقنع بيه الناس ده مش موجود اصلا جواه، لان شخصيته ضعيفه وفاضيه جدا من جواه.
الناس اللي بتمدح فيه دول وقت ما يبطلوا بس ان هم يمدحوا فيه بالطريقة اللي هو بيحبها او اللي هو عايزها، يعتبر ان هم خانوه او باعوه. الناس دول بيبقوا اعدائه من الدرجة الاولى. الشخص النرجسي علشان هو حاسس ان هو افضل من الجميع، فهو عنده شعور بالاستحقاق مبالغ فيه بشكل وحش. هو يستحق كل حاجة واي حاجة. دايما من حقه ان يحصل على اللي هو عايزه مهما كان وباي طريقه، ايا كانت الطريقه اللي يحصل بيها على الحاجه ديت، عن طريق الكذب او الغش او اي حاجه. هو من حقه ان يحصل عليها باي طريقه. منتظر من الاخرين ان هم يوافقوه على اي حاجه هو عايزها، واي راي هو يقوله منتظر من الاخرين او الناس المخالطين بيه ان هم يوافقوه، والا هيواجههم بعدوانيه وغضب شديد جدا. الشخص النرجسي ما عندوش أي شعور بالتعاطف مع الآخرين، ما بيشفقش على أي حد، ما بيديش أي قيمة لمشاعرهم، وما بيحسش ناحيتهم بأي أهمية. بالعكس هو بيعتبرهم هم مسخرين لخدمته، مسخرين لتحقيق طموحاته وآماله والأوهام اللي هو عايش فيها. هم الناس دي متسخرة كده لحسابه. كل الناس اللي حواليه دول من ضمن الملكية الخاصة بتاعته، اللي هو بيستغلها، وبيستغل أي حاجة بيعتبرها ملكية له علشان يحقق اللي هو عايزه. النرجسي دايما بيستخف بالناس الأفضل منه، دايما بيحب يقلل ويحقر من الأشخاص الآخرين أو الناس المحيطين بيه، علشان وخصوصا لأن هم الناس الأفضل منه أو الناس الناجحين اللي هو بيحس من جواه إن هم الناس دول هيبقوا أفضل منه. دايما يسخر منهم ويقلل من قيمتهم بالتصرفات وبالكلام بكل سلاح في إيده. لانه طبعا في الحاله ديت هيحس بالنقص اللي عنده. هو مش عاوز يحس ابدا ان في عنده حاجه ناقصاه، فلما بيشوف حد افضل منه الشعور ده بيدمره تماما، وبيخليه يقابل الناس دي بالعدوانيه وبالغضب الشديد والهجوم. كل اللي يهمه في حياته ان هو يثبت لنفسه وللاخرين ان هو افضل من الجميع. هو ده اللي عايش عليه واللي هو بيحارب عشانه. الشخصيه النرجسيه دي يا جماعه شخصيه خطره جدا وعدوانيه لابعد الحدود. حتى لو محدش اتعامل معاه بالعدوانية دي، يعني هو بيتعامل بالطريقة دي، دي طبيعة فيه ودي حاجة راسخة في شخصيته ما يقدرش يتجاوزها. بيتعامل مع الناس كلها بعدوانية وبيتعامل معاهم بغضب، لأن هم بيعتبرهم إن هم ما لهمش أي قيمة وما عندوش أي تعاطف من ناحيتهم. ما بيشفقش على أي حد، حتى شعورهم بالألم هو ما بيحسش ناحيتهم بأي حاجة. الاعتداء اللفظي والجسدي عليهم ده شيء طبيعي جدا. التنمر، السخرية منهم دي حاجة أساسية في حياته. نشر الأخبار الكذب، النميمة، إنه ينم على الناس اللي هم برضو الأفضل منه، اللي دايما يحس إن هم ضحاياه، اللي هو أفضل منهم وإن هو يستاهل أو يستحق كل حاجة عنهم. للأسف شخصية من النوعية دي صعب جدا التعايش معاها والتعامل معاها. يعني ده بكلام الأخصائيين والدكاترة، علاج للنرجسية دي في منتهى الصعوبة إن لم يكن مستحيل. محدش قال ان ابدا ما شفتش روشتة معينة للتعامل مع النرجسي ده. لو تجاهلته هيغضب عليك، لو قربت منه هيغضب عليك برضه. فاعتقد شخصية زي دي صعب جدا ان انت تتعامل معاها او تعالجها من اللي هي فيه. العلاج المتفق عليه عموما اللي هو البعد تماما مهما كانت النتائج، انك تبعد عن الشخصية النرجسية دي قبل ما تدمرك وتخلص على حياتك بالكامل. لان هو هيفضل وراك لحد ما يستنزفك، وبعد ما يخلص عليك هيرميك تماما بدون أي شعور بالشفقة أو الرحمة ناحيتك. يا رب أكون قدرت أوصل لكم معلومة عن النرجسية، وإن شاء الله هقدم فيديوهات الجاية تفاصيل أكبر في التعامل واللي النرجسي بيعمله عشان نفهم الشخصية دي كويس ونقدر نتعامل معاها ونتقي شرها، إن احنا نبعد عن الشخصية دي. شكرا لكم، ونتقابل الفيديو الجاي إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.